أهلا بيكم في كورس المنتور تريدر. النهاردة هنكمل سلسلة التحليلات اليومية بتاعتنا. ده تحليل النهاردة اللي هو 6/2/2026. خلينا نبدأ مع بعض على طول. فنبدأ بالذهب. طيب، الذهب الحدود بتاعته اللي احنا هنكون بنتداول حواليها. الحد العلوي بتاعه 5025.57، يعني أي صفقات فوق هنا هتبقى شراء طبعا. لازم تتأكد من الإغلاق الإيجابي. طيب ليه؟ لأن ده ليفل قوي جدا، بيحصل عنده ارتداد للسعر، ولما حصل عنده كسر رجع تاني. فأهم حاجة يبقى إغلاق إيجابي أعلاه، فبالتالي نقدر نشتري صفقاتنا شراء. الحد السفلي بتاعنا هو ال 4760.15، برضو هنا هتبقى صفقاتنا بيع. والحد الوسطي بتاعنا 4892.88، ده الحد الوسطي بتاعنا، أعلاه صفقات شراء. ولغاية لما السعر يوصل له، طالما مرتكز على المتوسطات السعرية ال EMA، احتمالية الشراء لغاية لما يوصل له برضو موجودة. وأسفله صفقات بيع. طيب، تعالوا نروح لليو اس 30. اليو اس 30 تاني بأكد هم أكبر 30 شركة مؤثرة في السوق الأمريكي. اليو اس 30، آم، الحدود بتاعتنا الحد العلوي 49622.5، هنا شراء باي. والحد السفلي بتاعنا 48781.2، هنا بيع. والحد الوسطي بتاعنا 49202، يعني السعر أعلاه هنا بيبقى شراء، وأسفله بيبقى بيع. طيب، خلينا نروح للي بعد كده. نروح للجيرمان 30 اللي هم أعلى 30 شركة في السوق الألماني. نفس الفكرة، الحد العلوي بتاعنا أهو 24730.9، ده حد قوي جدا، نشتري فوقيه باي. والحد السفلي بتاعنا 24284.3، هنا بيع. والحد الوسطي بتاعنا 24506.1، أعلاه شراء، وأسفله بيع. خلينا نروح آه، اللي بعد كده هو الفوركس، اليورو دولار. الاختلاف السعري ما بين اليورو دولار، الحد العلوي بتاعنا اهو واضح جدا. السعر هنا زي ما انتم شايفين كان ماشي، مجرد طلع لمس الحد ده هبط هبوط عنيف، فاذا ده حد قوي. 1.1821، اعلى هذا الحد هو شراء، عند كسره واغلاق ايجابي هنشتري. الحد السفلي بتاعنا 1.177، اسفله بيع. الحد الوسطي بتاعنا 1.798، الحد اللي فوقيه بيبقى شراء، واللي أسفله بيبقى بيع. شكرا لحضراتكم، أتمنى لكم كل بركة وتوفيق. زي ما احنا متعلمين دايما، نلتزم بإدارة رأس المال، نتحرك بحرص. لو انت حابب انك تكون بتتعلم ازاي تحلل، يعني ايه تحليل فني، يعني ايه اخبار، ازاي تتداول، ازاي تدير رأس مالك، ازاي تتحرك بعقلية المتداول الناجحة، بشجعك انه تواصل معايا، ويلا نبدأ على طول كورس المنتور تريدر عشان تتعلم خطوة بخطوة. شكرا لحضراتكم.